السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معاكم إن شاء الله حنبداو البلا هذا تاعنا. البلا هذا تاعنا يعيطوه غراتا دو فينوا. نفهمكم كيفاش انا الغراتا دو فينوا اللي تعلمتوه هنايا في فرنسا تقدروا ديروه ما في البلاد. الحاجة الأولانية عندكم البطاطا. البطاطا لازم تقطعوها هكا لاطاي مارشينا مرقيقة. وعندكم نوع موسكاد اللي هو يمشي مع الحليب. عندكم الملح وفلفل الكحل. الو نوع موسكاد. نوع موسكاد بالفرنسي بالعربيه، وما عاد نقول لكم بالعربيه وشنو. ومن بعد عندكم فلفل الكحل، بوافغ نوار، مونا دو بوافغ. ولا عندكم الفرينه باش نديرو لو غو بلون ماشي بغان، كاين فرق. الو لو غو بلون هو الفرينه بالزبده، مي لا كويسون 5 دقائق ما تحرقوش، فهمتوني. بصح لو غون بغان يديروه لي صوص. ومن بعد عندنا الحليب. دائما عندنا في 1 لتر تاع الحليب، 1 لتر دو لي. دائما تمشيو مع 40 غرام دو بير، 40 غرام تاع لا فارينه. لو هذا تسمى لو رو تراديسيونيل. نديرو لو رو بلون، 40 غرام تاع فارينه و 40 غرام دو بير بور 1 لتر. باسكو علاه كاين بزاف اللي يدير يحكم لك 1 لتر دو لي، يدير لك زعما 40 غرام دو بير و 40 غرام تاع فارينه، يشوف باللي مازال ما تعقدت. فهمتوني. لا ماشي هكا، لازم توجور الحليب هذاك يطيب بس تعقد مليح باش تخرج لكم يعيطوها لي لاصوص. صح عندنا كلش. دوكا كاينه حاجه في البطاطا يا اخواني، باش تبداو تقطعوها هكذا لي روندال باش ما تعياوش. لازم توجور تنحوا لها بتي مورسو هاك، بتي مورسو هكايا. باسكو علاه كي تحطوها في بلونش دو طرافاي، البلونش دو طرافاي ما تزلقش. وهذه زعما ماشي زعما ما في الخدمه ولا في المنزل اوبليجي باش ما تعييكمش. وفي الخدمه مام كي انسان واحد زعما يروح يخدم ولا يتعلم يقطع شويه، معليش انا دوك الديريكتور يشوف باللي فوالا وقطع، يعرف باللي هذا الشخص تعلم، وتبداو تقطعوه هكايا. توجور تحكموا موس كبير. باسكو انا حكمت هذا الموس صغير، ما رانيش في الخدمه. باسكو عندي في الخدمه عندي موس، عندي لي موس تاوعي سبيسيال، دي كوتو سبيسيال، سي ان كوتو ايماسور. وما عاد نفهمكم باسكو علاه مانيش حاب نعلمكم، ماشي نعلمكم نوري لكم كلش او ميم طون اليوم. باسكو ما على بالك انا كي قريت المواس، قريت كلش. شاك كوتو عنده الخدمه تاعو فوالا. وان شاء الله كي نقطع البطاطا نطيبها مع الحليب. باغ كاينه عفسه، كاينه حاجه ما باش نقولها لكم انا. باسكو دائما نشوف الاخوه دائما يطيبوا البطاطا في الماء. انا ما نديرش، ما نطيبش البطاطا في الماء، انا نطيب البطاطا في الحليب. باسكو علاه؟ باسكو انا الحليب يبقى كي طيبي البطاطا ديري كيلو ولا 2 كيلو في 1 لتر، الحليب 1 لتر يبقى 1 لتر، ما ينقص ما يزيدش. ماشي ما ينقصش ما ياثرش على الحليب. وزيد انا في عوض ما يكون البطاطا نطيبها، في عوض ما يكون في الماء ويكون عندها جو تاع الماء، نحطها في الحليب باش يكون عندها الجو تاع الحليب. وزيد باش ما نخسرش الغاز. فهمتوني. هذه تكنيك جديده خدمناها في المطبخ. نحطو توجور الملح في الحليب، فلفل الكحل، لا موسكاد. فهمتوني. فلفل الكحل، لا موسكاد، الملح. ونحطو البطاطا تغلي في الملح. برك البطاطا اخواني كي تحطوا البطاطا، نعطيكم تكنيك حاجه. البطاطا لازم توجور كي تجبدها تحسها، تعبزها غير بيديك هاك غير عبز شويه. كي تقطع على زوج عرف بلي طابت، تنحيها. باسكو ما تنساش بلي تزيد ما ديروش لا بوري، ما كوش حديروا لا بوري.
المهم ان شاء الله نورمالمون كون فهمتوا. نورمالمون ان شاء الله نعاودوا. عندكم البطاطا، تغلوا الحليب، ديروا الفلفل الكحل، لو نوا دو ميسكال، لو سيل، الملح، هادوما في الحليب يتغلاو. ومن كي تحطوا الحليب ماشي تغلوا الحليب وتحطوا البطاطا، لا لا، حطوا البطاطا تو سويت، فهمتوني؟ باسكو علاه بعد حنا باش نوريلكم كيفاش نبريبارو لو رو. داكور، هذا دوك ديجا الحاجه الاولانيه رانا فريناها. قلنا الحليب، فلفل الكحل، نوا دو ميسكاد، هذا فريناها. البطاطا راهي تغلي، كي طيب البطاطا نحيو البطاطا من الحليب، نحطوها دوز ان غرو رامكان، وما نوريكم الغامكان مور الفيديو. اون اتوندون حنا دوكا لازم نبريباريو لو رو. لو رو كيما هضرنا عليه لازم 40 غرام لو بور تاع الزبده، ولا ما كاش الزبده الزيت، ولا ما كاش، المهم ماتيغ غراس نابورت نوع ماتيغ غراس، نوا دو كوكو، ماتيغ غراس المهم بور مارغارين اللي جات. مي بلا باز تاع لورو هو 40 غرام. كاين اللي يدير 20 غرام. 20 غرام سي فريمون حاجه صغيره ماشي. المهم 40 غرام تاع لو بور، 40 غرام لا فارين، نطيبوها دون ان كاسرول كسرونه، توجور بحاجه تاع الحطب باسكو ما نفسدوش الكسرونه. واحد انا دي فوا نشوف لي فيديو، نشوف دي فوا الناس تخدم بحاجه اينوكس كسرونه باغ اكزومبل تيفا، لا تتجرح. دائما اخواتي تخدموا بلا سباتشو، فهمتوني؟ سباتشو. و لو رو كاين زوج، كاين ان رو بران اي ان رو بلون. واش حاب يقول رو بران و بلون؟ بلون حاب يقول يطيب غير شويه باسكو راح نديرو بيشاميل. بيشاميل سي نورمال تكون بيضاء، ما تكونش بغا، ما تكونش قهويه. قهويه تاع لاصوص، تاع طاجين، تاع حاجه. ومن بعد نفهمكم هذيك، ومن بعد في حصه واحده اخرى ان شاء الله. المهم 40 غرام تاع بير تاع فرينه، وال تبريباريوه من الاستحسان على لافونس هكذا باش تكونوا واجدين وكل. ان شاء الله نورمالمون بالكم راه الفيديو الاول اللي درتو نورمالمون راكم فهمتوا. البطاطا توجور تيغونديل، البطاطا طيبوها توجور مع الحليب بنوا المسكاد، فلفل الكحل وشويه الملح، خلوها تغلي. ومن بعد كاين تبريباريو لو غو فرينه 40 غرام، 40 غرام دو بور، فهمتوني؟ ومن بعد نوري لكم كيفاش كي طيب، وفيكم فيديو اخر ان شاء الله. ومن بعد